السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة جديدة ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. ممكن كمان نعمل منها شال مستطيل أو شال مثلث. أتمنى وحدتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وحدتنا النهاردة وحدة سهلة وبسيطة بنستخدم فيها 3 ألوان، وممكن تستخدمي أكبر كم متاح عندك من الألوان. ممكن كمان تستخدمي بقايا الخيوط وتشغلي كل وحدة ب3 ألوان مختلفة. هو الحاجة الوحيدة اللي بتكون عامل مشترك ما بين كل الوحدات هو إيه؟ لون التشبيك. وبنشبكها بغرزة المنزلقة أو بالخيط والإبرة، وكمان لو حابين بغرزة الحشو موجودين ال3 طرق عندنا على القناة. اللي يحب يراجعهم أتمنى إن هم ينولوا إعجابكم. زي ما احنا شايفين بستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم أو 3.75 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. هبتدي في البداية أشتغل 6 أو 8 سلاسل، يعني من 6 ل8 تقدري تتحكمي في السلاسل زي ما انت عاوزة، طبعا من خلال الرقمين دول. هسيب مسافة من الخيط وألف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. زي ما قلت لكم يا إما تشتغلي 6 سلاسل أو 8 سلاسل. ازاي بشتغل سلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلف خيط 1 2 3 4 5 6. هنشتغل زي ما احنا شايفين 6 سلسلة أو 8. هسيب 1 2 3 4 5 واروح لأول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الأمامية واضيف كمان خيط البداية معايا على الإبرة. معايا كده 3 حلقات على إبرة. هلف الخيط واخرج منهم هما ال3. هبتدي داخل السلاسل او داخل الدائرة اللي كوناها ابتدي اشتغل 6 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة، وما بين كل 3 و3 بشتغل سلسلتين مسافة. هرتفع سلسلتين 1 2 وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع، يعني مش هيأثروا معايا في العدد. بتجاهلهم تماما، انا مجرد بس بعتبرهم حاجة تسند سنادة كده لغاية ما توصلني لارتفاع الغرزة اللي هشتغل. بشتغل دلوقتي 3 عمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة أصبح معايا حلقتين. هدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. معانا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. عندي كده عمود 2 3. بعد ما اشتغلت اول مجموعة مكونة من 3 عمود هاخد 1 2 سلسلة وارجع تاني اكرر 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلتين لغاية ما في النهاية يكون معايا 6 مجموعات، كل مجموعة فيها 3 عمود بلفة وبعضهم سلسلتين. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بقى عندي 6 مجموعات وما بين كل مجموعة ومجموعة سلسلتين. هروح بعد ما اخدت سلسلتين لأول مكان عندي اشتغلته أول عمود بقفل بغرزة منزلقة. بعد كده بمشي بمنزلقة وكمان منزلقة لغاية ما وصلت لآخر عمود عندي. هبتدي بقى أضيف لون جديد ونشغل مع بعض السطر رقم 2. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. وفي المرحلة دي هبتدي أروح للسلسلتين بمنزلقة. الخيط الأصفر بسيب منه خلاص 10 سنتي وببتدي أقصه، وبإبرة التنظيف ببتدي إيه أنضف في الخلف إيه داخل الشغل. في نفس المكان اللي انا واقفه فيه ده ببتدي ارتفع سلسلتين وابتدي اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2 سلسله. وبعد كده هبتدي اشتغل بقى هنا 3 عمود. 1 2 3 2 سلسله 1 2 وكمان مره في نفس الفراغ 3 عمود بلفه. 1 2 3 وهكذا. هسيب بقى ال3 عمود واروح لسلسلتين اكرر فيهم 3 عمود سلسلتين 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 واخد سلسلتين 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ. 1 2 3. بكرر بقى فوق كل سلسلتين بيقابلوني بنفس الطريقة 3 عمود سلسلتين 3 عمود لغاية نهاية السطر. رجعت لكم تاني، وهنا زي ما احنا شايفين اخر مجموعة كانت مكونة من 3 عمود سلسلتين 3 عمود. انا اشتغلت منهم 2 والتالت هنبتدي نشتغله مع بعض ونغير اللون في اخر العمود. هلف الخيط واسحب من حلقتين، واخر حلقتين بسيب اللون ده وابتدي اسحب بقى اللون الجديد. هقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الإبرة وبظبط طول الغرزة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هبتدي اروح لأول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة.
طيب محتاجة بقى اشتغل فين يا بنات؟ عاوزة اشتغل في الفراغ ده. شايفين الفراغ اللي هو ما بين كل زاوية وزاوية؟ هرتفع سلسلتين وهبتدي داخل الفراغ ده هلف الخيط واشتغل 3 غرزة عمود بلفة. هشتغل واحد منهم دلوقتي والاتنين الباقيين في نهاية السطر. هرجع بالإبرة بتاعتي كده وادخل اشتغل عمود بلفة واحد. طيب بعد ما اشتغلت هنا عمود بلفة واحد، وزي ما قلنا مع بعض عشان نكون بس ايه فاكرين، في نهاية السطر لما اوصل للمكان دوت تاني هشتغل كمان 2 عمود بلفة. من فوق ما باخدش سلاسل او مسافات ما بين الفراغ والفراغ اللي بروح اشتغل فيه. هروح هنا دي زاوية هشتغل فيها 6 غرزة عمود بلفة. هشتغل في الاول 3، 1، 2، 3، وارجع اخد 6 سلسلة، 1، 2، 3، 4، 5، 6. هسيب منهم 1، 2، 3، 4، واخر غرزتين هروح اشتغل فيهم عمود بلفة فوق كل غرزة. بلف الخيط، بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج، اكمل عمودي، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين تاني، بروح للغرزة اللي بعدها اشتغل عمود بلفة، وارجع تاني انزل لنفس المكان اللي انا كنت فيه واشتغل 3 عمود بلفة تاني. 1، 2، عفوا 3. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دايما الشيطان كده عكسنا، نستعيذ بالله منه ونقول بسم الله. طيب الفراغ اللي جاي كده خلاص خلصت مكان الزاوية. هي بتكون شكل المانجا كده شوية، احنا ساعات بنسميها وحدة المانجا، وفي ناس كتير بيقولوا هي ليها أسماء كتيرة، بس هي أشهر اسم ليها الوحدة دي بيكون اسم المانجا. هنا بروح أشتغل 3 عمود بلفة، 1، 2، 3. طيب الزاوية اللي جاية بقى هيكون الشغل فيها مختلف شوية. صحيح بشتغل 6 عمود، لكن هشتغلهم بطريقة معينة. أول 4 عمود هيكونوا بلفة واحدة، العمودين الباقيين اللي هو رقم 5 و6 هيكونوا ب2 لفة. بلف الخيط، بدخل فراغي، أشتغل كده 1، 2، 3، 4. بعد كده العمودين اللي جايين بيكونوا ب2 لفة. ازاي بشتغلوا؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف 1، 2، بقى معايا 3 حلقات. ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معانا 4 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من 1، 2 لفة على الإبرة، وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج 3 مرات، بلف الخيط واخرج من حلقتين كده، مرة، 2، 3، زي ما احنا شايفين. طيب الفراغ اللي جاي مش هيكون فيه 3 عمود بلفة، لكن هيكون فيه غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بس ب2 لفة مش بلفة واحدة. تعالوا نشوف هنشتغلها مع بعض ازاي. واحنا عارفين طبعا ان غرزة الكلاستر بنشتغل العمود لغاية نصه، والحلقة الأخيرة بنخليها معانا على الإبرة. بلف 1، 2، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معانا على الإبرة 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين كده، مرة، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين كده تاني مرة، تالت مرة انا مش هلف واخرج بيها دلوقتي، هسيب الحلقة دي موجودة عندي على الإبرة، ارجع الف 1، 2، وادخل اشتغل العمود التاني، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين، ارجع اسحب من حلقتين، واخلي الحلقة الأخيرة تالت عمود، بلف الخيط مرتين، بدخل نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده، واخلي الحلقة الأخيرة كده. معايا على الإبرة كام حلقة؟ 1، 2، 3، 4. هلف الخيط واخرج من 3، هيتبقى معايا الحلقة دي الأساسية أساسا اللي كانت موجودة معايا، والحلقة اللي لسه طالعة بيها هلف الخيط واخرج منها زي ما احنا شايفين. ارجع الزاوية هنا بقى ايه، انا هنا اشتغلت دول كأني اشتغلت مكان ال3 أعمدة دول، الكلاستر اللي هي من 3 عمود ب2 لفة. طيب انا هنا عندي الارتفاع عمود ب2 لفة، عشان اشتغل في الزاوية اللي بعدها 6 عمود، فاول 2 منهم هيكونوا ب2 لفة، والاربعة الباقيين هيكونوا بلفة واحدة بالشكل ده اهو. عمود ب2 لفة، 1، واللي بعده كمان ب2 لفة كده 2، ارجع اشتغل 4 عمود بلفة واحدة، 1، 2، 3، 4. انا هنا عندي ارتفاع عمود بلفة واحدة، فبالتالي المجموعة اللي جاية في الفراغ دوت بشتغل فيها 3 عمود بلفة واحدة، 1، 2، 3. الزاوية دي يا بنات هنشتغل فيها 6 عمود بلفة واحدة، لكن نفس الطريقة اللي عملتها هنا بكررها في الزاوية دي المقابلة ليه.
3 عمود، 1 2 3 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط على الإبرة وبعد 1 2 3 4 اسيبهم واروح لرقم 5 في الحلقة الخلفية اشغل عمود بلفة، ورقم 6 كمان في الحلقة الخلفية الباك لوب اشغل عمود بلفة وانضرب الكروشيه، وارجع لزاويتي تاني هي وانزل اشتغل بقية ال3 عمود بلفة. 1 2 بسم الله الرحمن الرحيم 3. ونفس اللي انا عملته في الجانب ده يا بنات هو اهو اللي بكرره هنا. هروح هنا اشتغل 3 عمود، هنا ارجع اشتغل زي ما احنا عارفين 4 عمود بلفة واحدة، وبعد كده عمودين باتنين لفة، وارجع في المنتصف هنا اشتغل غرزة الكلاستر زي دي بالظبط، وارجع هنا اشتغل عمودين باتنين لفة و4 عمود بلفة واحدة، وارجع اشتغل هنا بقية ال3 عمود بلفة اللي هم بيكونوا عندي كمان عمودين، واقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعني. هكمل بقى الجانب ده زي ما اشتغلت هنا بالظبط وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، خلصت المجموعة اللي فيها 2 عمود ب2 لفة و4 عمود بلفة واحدة. هنروح بقى للفراغ اللي كان عندي هنا فيه عمود واحد اكملهم. ده 1 2 كده بتكون اكتملت معايا المجموعة الأولى. فوق أول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون كل الفراغات الموجودة قدامي ببتدي اشتغل على كل فراغ منهم غرزة نصف عمود واحدة، باستثناء المكان اللي فيه غرزة الكلاستر مش هشتغل فيه، هو ده المكان الوحيد اللي مش بشتغل فيه. هرتفع بقى سلسلة واحدة بس، وهي زي ما قلت لكم بتكون السلاسل اللي برتفاعها دي في البداية مجرد سلاسل ارتفاع فقط لا غير، مش بحسبها من العدد. وارجع اشتغل بقى غرزة نصف عمود. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم ال3 مع بعض. اللي بعده نصف عمود، معانا حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، بدخل اسحب الخيط واخرج 3 حلقات، نلف الخيط واخرج منهم هما 3. كل غرزة تقابلني بشغل فوقيها غرزة نصف عمود. طيب يا رندا وصلنا للمكان اللي كان فيه المكان الغريب دوت اللي كان فيه سلاسل واشتغلت فيه العمودين. فوق كل فراغ هيقابلني هشتغل فيه غرزة نصف عمود. هلف الخيط، دي اول سلسلة موجودة عندي، باخد بقى الحلقة اللي انا ما كنتش بشتغل فيها واشغل فيها نصف عمود. كده 2، تاني واحدة اهي من ال6، تالت سلسلة، اللي بعدها رقم 4، رقم 5، رقم 6، وابص الاقي عندي بقى العمودين هشتغل فوقيهم 2 نصف عمود، فوق كل عمود منهم نصف عمود واحدة زي ما احنا شايفين. يعني انا بشتغل فوق كل فراغ يقابلني قام بقى كان الفراغ سواء سلسلة او غرزة طبيعية بشتغل فيها نصف عمود، نصف عمود، نصف عمود، لغاية ما اوصل لمكان غرزة الكلاستر زي ما احنا شايفين بالشكل دوت اهو. حابين تستبدلوا غرزة النصف عمود بغرزة حشو مش مشكلة، مش هيحصل اي حاجة. وبعد كده ببتدي بقى اشبك الوحدات كلها بالخيط وبالابرة بغرزة المنزلقة بغرزة الحشو، مفيش اي مشكلة. نصف عمود نصف عمود او حشو يا بنات زي ما اتفقنا مع بعض. طيب كده وصلت بقى لفين؟ المكان اللي هو عندي دوت ما بقى غرزة الكلاستر مش هشتغل فيه، هسيبه وهروح للفراغ اللي بعده وابتدي اشتغل بشكل طبيعي زي ما احنا شايفين. حابين ان انتوا تشتغلوه مش هيحصل اي حاجة، برجع تاني واشتغل فوق الغرزة بتاعتي بردك غرزة نصف عمود، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر كله وبقفل بغرزة منزلقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بيكون ده طبعا شكل وحدتنا في النهاية. ببتدي في اول غرزة اشتغلتها ادخل اقفل فيها بغرزة منزلقة، اسحب 10 سنتي من الخيط بالشكل دوت، وبعد كده ببتدي اقص الخيط وبإبرة التنظيف ابتدي انضف الخيط. طيب طريقة تشبيك الوحدات زي ما قلنا مع بعض في البداية بالخيط والإبرة او باستخدام غرزة منزلقة او باستخدام غرزة الحشو، والثلاث طرق موجودين عندنا كل واحدة ليهم فيديو على القناة. طيب طريقة ترتيبة الوحدات بنشبكها ازاي يا رندا؟ انا اول وحدة عندي بتكون بالشكل دوت، بعد كده الوحدتين اللي جايين الباقيين هيكونوا ازاي؟ هيكون عندي المكان دوت في الوحدة اللي على اليمين هنا بيكون هنا مكانه، والوحدة اللي بعدها المكان اللي هو بردك الزاوية دي بتكون هنا، يعني الزاويتين بيكونوا هنا، الوحدة اللي هنا زاوية هنا
والوحدة اللي هنا برضك ليها زاوية هنا. وهتبصوا تلاقوا طبعا الوحدات التانية جاية بنفس ايه الميلة دي. فبنبتدي نشبك بالشكل دوت، نتن ماشيين كده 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 لغاية ما نوصل ايه لنهاية الصفوف بتاعتنا. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، وحدة المانجا. كنتوا طالبينها مني واتمنى طبعا اكون شرحتها بطريقة ميسرة ليكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.